اش بنتي كتبكي؟ علاش؟ ضحكت عليا. غير عاودت تفكرت داكشي اللي دارت لها رجاء ديك النهار. دابا ملي شافت الفيديو بدات كتبكي. ولكن دابا انت شنو بغيتي، bébé garçon ولا bébé fille؟ bébé fille. كنت باغا ولا كنت لا لا لا، ضحكت عليا. واخا عليك رجاء، واخا عليك، ضحكتي لي على بنتي، فهمتي؟ ولكن حتى bébé garçon زوينه، يلعب معاك، غادي يحامي عليك وما غاديش ياخذ معاك les poupées ديالك، فهمتي؟ شنو غياخد؟ لا، هو ياخذ هذوك les jouets ديالو، انت هذوك انا وياك غنبقاو نساميزيو بجوج. ياك انت كتبغي كتقولي يا ماما انا وياك نساميزيو. تجي شي بنيه قد تاخذ لك حوايجك. خليه هو ولد يبقى مع باباك وانا وياك صحابات. وجوج جوج. ها؟ وجوج كاينين. غيبقى باباك مع ال garçon وانا وياك les filles بيناتنا. ماشي بيناتنا. اشنو؟ يلا، كاين شي واحد نقولوا ليه مبروك؟ يلا سير، نهار المبروك اليوم. مبروك. انت شنو؟ انت مبروك شنو؟ ها يلا مبروك، يلا اي واحد. انا من عندي اي واحد بغى مبروك انا كنقول ليه مبروك عليك، الله يجعل كل شيء مبروك واخا ما يكون ومسعود. عندكم والو، مبروك عليكم. مبروك. نقولوا لشي واحد مبروك. كلشي نقول لهم مبروك. مبروك عليك الدار اللي حنا دابا جالسين فيها، يلا. الله يكمل عليك بالخير حبيبي. يلا. لي انا مبروك. انا شنو تقولوا لي مبروك؟ قولي لي مبروك الطوموبيل. مبروك، مبروك الطوموبيل. مبروك داكشي ديال سويسرا. شنو هادشي؟ سيري. ديال سويسرا وصافي. واخيرا غادي نطلع عليكم وغنهضر معكم، ولكن اول حاجة بغيت نقولها لكم هي شكرا، شكرا لاي واحد خدا من وقته كتب لي commentaire ولا دعا معايا، ولا شي واحد غير طلع ليه الفيديو ودعا معايا في خاطرو. قسما بالله وانا كنقرا les commentaires ديالكم الدموع في عينيا، اقسم بالله، soit les commentaires ديالكم ولا les messages. داكشي اللي جاني راه كثير بزاف، راه ما يمكنش. اما les appels، الناس والحباب، زعما شكرا لكم كاملين، الله يحفظكم والله يرزق كل واحد الذرية الصالحة وداكشي اللي كيتمنى، soit في زواج، soit في ولاد، soit في خدمه، soit في صحيحه، في والدين، اي حاجه. الله يرزقكم باكثر من داكشي اللي كتمناوه للناس زوين. قسما بالله الا زعما ملي كنقرا les messages ديالكم و les commentaires ديالكم، اقسم بالله كنقول زعما حب الناس ما كيتباع ما كيتشرى، والحمد لله. زعما هذه نعمه من عند الله عطاها ليا وكنحمد ربي وكنشكرو عليها. شكرا لكم. دابا غتشوفوا هاد l'événement، غتبان لكم بلي راه ما فيهاش عائلتي، لانه كانت واحد ال membre من la famille قريب لينا بزاف وعزيز علينا بزاف كانت عيانه، donc ما قدرناش نديرو l'événement كبير ولا vraiment ما كان فيه حتى شي حاجة هذاك l'événement، غير vraiment كاين غير واحد décoration خفيفة وخدينا بالون وفرقعناها بيناتنا مع صحابي فقط. vraiment ما كان لا عصير لا حلوة لا والو، داكشي اللي كتشوفوه ما كاينش في هاد l'événement ديالي وحق الله. et رضا une fois شدينا l'enveloppe قال لي غادي نحلو، soit غديريها غدا ولا غادي نحل l'enveloppe دابا. قلت ليه لا صافي، غدا نقاد l'événement. كانت هذيك السيمانة كاملة فيها الشتا، هذاك هو النهار الوحيد اللي لقينا فيه الشميشه. et vraiment صافي، ملي كانت العائلة كل واحد فين مشى، كل واحد مسافر بعدا وما كانوش يقدروا يتجمعوا لينا، donc قلت غادي نديرها غير entre amis، بين صحابي اللي قراب ليا واللي كنرتاح معاهم، و vraiment جا داكشي زوين. une fois خدينا l'enveloppe قال لي رضا غدا يا غتصوري فيديو لا بغات تصوريه غدا ولا غنحل l'enveloppe. انا ما قادرش نصبر، وديك السيمانة كانت كاملة الشتا، هذاك هو النهار الوحيد اللي كان خاوي. et لما نعيط اللي نقدني هو ايمن. الصراحة اي واحد باغي يقاد شي événement، ياكو حاصل ما عارفش les prestataires، ما عارف حتى شي حاجه، تالف ما عارف منين يبدا، كونتاكتيو ايمن، غيقضي لكم كل شيء، غيوفر لكم كل شيء وانتم مرتاحين. وانسان الله يعمرها دار، اللي ما عرفو خسروا. وانا باش نثيق في شي واحد زعما ما كنعرفوش وماشي من زعما القوقعة ديالي ولا ماشي من صحابي اللي قراب ليا، صعيب. et vraiment ايمن من الناس اللي كيقولوا لهم الفم الساكت، يعني ديريه في كتافك وما تخافي من حتى شي حاجة. بغيت من هاد la story نقول ليه شكرا ايمن بزاف على كل شيء اللي درتيه معايا، الله يحفظك والله يخلي لك الوالدة ديالك. ايوا قلت لكم عيطنا لشايو ستور، قلنا لها شوفي بغينا شي décoration تكون vraiment خفيفه، ما بغيتش انا داكشي تاع قوة هذا، راه vraiment événement ما فيها حتى شي واحد، فيها غير انا وصحابي، غنجيو في même pas واحد ساعة ونص داكشي غيسالي، زعما vraiment ماشي شي حاجة اللي كبيرة. زعما وقفنا عليها ولقيناها، وبغيت نقولها حتى هي شكرا لك بزاف. صايبت ليا la décoration كيف ما بغيتها، بغيت vraiment شي حاجة خفيفة و simple اللي ما تكونش over، وداكشي نيت اللي دارت. مهم غير الانسان ملي كتوقف عليه وكتلقاه، ابسط حاجة انك ديرو هو انك تشكرو قدام الناس لانها تستاهل. شكرا لك بزاف شايستور، الله يحفظك حبيبه ديالي، والله يرزقك خير ويرزقك اي حاجة كتمنيها. اي voilà، هادشي اللي كاين. وبالنسبة للناس اللي كيسولوني على البلاصة فين صورت هذاك ال reel، رانا حطيت لكم تحت من ال reel، كتبت لكم زعما شكون اللي صايبت ليا la décoration وفين صورتو في le parc 18. انا غادي نحط لكم la page ديالهم. vraiment l'espace كبير بزاف، راه كاينه salle de fête. vraiment بغيتو ديروا عرس، بغيتو ديروا anniversaire، vraiment كبيرة بزاف، واحد la ferme اللي كبيرة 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 بزاف. زعما هي فين كنت صورت l'annonce اللي كنت حطيت لكم، راه صورتها فيها، وحتى هاد الفيديو اللي حطيت لكم اليوم صورته فيها. donc غنحط لكم la page ديالهم et voilà، حتى هما نقول لهم شكرا لهم بزاف لانهم زعما عطاوني فين نصور وما قالوا لي لا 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 والو. زعما une fois طلبناهم قالوا لنا مرحبا على راس العين وقت ما احتاجيتو.